يعني ما عندك قرنة نتقهوى فيها هالساعتين زمان؟ لا ما عندي. نغم شو بك؟ من شو زعلان؟ من هالدنيا. يطول بالك حبيبي، خذ هالتهبايات كريلنا فيهم بيت وحاجتنا شنطة طبقة، ومنه أحسن من بياتك بالخان. ولا ما اشتقت لي يعني؟ ما بدي منك شيء. يعني ما اشتقت لي؟ طب يا سيدي أنا اشتقت لك. الله يخلي لك الباشا اللي ركضتي لعند منه. شو بدك هلا؟ مشان شو جاي؟ ما بكفي راح البيت من تحت راسك؟ من تحت راسي؟ تحت راسي ولا من تحت راسك انت اللي سكرت ورحت هجمت على بيت الباشا؟ مشان مين عملت هيك انا؟ مشان مين؟ مشان وحده. مشان وحده شو؟ قولها. ودخلك هالوحده الرخيصة اللي برمت بوزك عنها هيك ليه كنت تقلها بحبك؟ ولا باسم الحب بنعمل كل شيء ببلاش، ولما بتحق الحقيقة بتصير البنت كخه ما بتنفع. خذ هدول الذهبات وهبتك اياهم مشان بيتك يلي راح بسببي. ما بدي شيء منك. الحمد لله اللي عرفتك على حقيقتك وبان البيان فيك. لك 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 مو انت، مو انت يلي كنت تقلي بحبك وداعي بعصفار الرجلين. لك انا مثل ما انا وما كذبت عليك. وانا مثل ما انا، وانت هيك حبيتني. هذا اذا كنت حبيتني من اصله، مو انت. نغم بتذكرني مين انا؟ انا بعرف حالي كثير منيح.